تشكيلة برشلونة المتوقعة وتوقعاتي لمباراة برشلونة ضد اتلتيكو مدريد اللي انا متأكد من عندها 1,000,000,000%. خلونا like ومتابعة، فجرونا زر المتابعة وتعالوا. تشكيلة برشلونة المتوقعة: كوندي ظهير ايمن، كانسيلو ظهير ايسر، وبالدفاع غارسيا ومارتن، قدامهم ديونج وبيدري، وقدام ديونج وبيدري اللي هو فيرمين لوبيز، على اليمين لامين يامال وعلى اليسار راشفورد، وبالهجوم ليفاندوفسكي. برشلونة إذا راد يفوز لازم يلاعب أولمو بدال ليفاندوفسكي كمهاجم وهمي، مثل ما سوى بأول مباراة، مباراة الدوري. مباراة قوية، مباراة صعبة، مباراة الموسم لبرشلونة، وأيضا مباراة الموسم لأتلتيكو مدريد، راح تكون متعة وملحمة كروية. توقعاتي هي شيء واحد متأكد من عنده، إنه برشلونة راح يسجل 3 أهداف وممكن أكثر، بس برشلونة إيش قد راح يستقبل أهداف؟ ما أعرف، هاي يمكم.